عبد الله، أسلم نفسك لله، والنية تجعلها لوجه الله، فلا إله إلا الله تعني أن تكون عبداً لله لا لغيره، تقف مع شرع الله فلا يحركك غيره. إن قال تقدم تقدمت، وإن قال تراجع تراجعت، وإن قال توقف توقفت، راضياً مستسلماً ومسلماً بلا حرج، والحال إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له، أنا لله ولي لا لعزى أو مناتي، أنا عبد الله لا عبد الهوى والشهوات. فالطاعة المطلقة لله، وكل طاعة تبع لطاعة الله، لا طاعة لمخلوق في معصية الله، والعز في كنف العزيز، ومن عبد العبيد أذله الله. ومختصر القول خذه من المدارج منظوما شبيليا، تحقيقك التوحيد ذاك الأنجع، وهو الذي يوم الزحام ينفع، فكل من حققه لا يهزم، وهو الذي به الإله يكرم، وإنه لسر فوز من سلك، وخدشه سر هلاك من هلك. وكل صالح من الأعمال فشعبة من شعب الإيمان، فشمرا في صالح الأعمال وكل ما يحب ذو الجلال.